بسم الله، حبيت نشارك معاكم تجربتي السحرية في علاج وصفة السعال، خاصة سعال الجاف أو سعال اللي يجيب النخمة. وكما نعرفوا الأعراض اللي تتسبب في الكحة أن نزلة البرد والزكام والرجع وأمراض أخرى. ويتنوع السعال حسب شدة المرض، فنجد سعال جاف وسعال بالبلغم عندما يكون هناك إفرازات تخرج من السعال، وسعال مصاحب لحالة الزكام. اليوم جبت لكم دواء هايل بزاف للسعال اللي هي الكحة المصحوبة بسعال جاف أو بالنخمة كما قلنا قبل، ومفيدة أيضا لمرضى الكوفيد. وهي وصفة سهلة وطبيعية جدا، وذلك بحلوى الطرق. يعني جبت لكم حلوى الطرق، وعندنا زيت الزيتون. كيف تستعمليها؟ تخلطي زيت الزيتون مع حلوى الطرق. انا خلطهم، استعملت غير شويه باش نعطيكم، وتاكليهم صباح على الخوا وكي تعودي راح تركضي. اقسم بالله غير وصفه نافعه جدا، باذن الله جربوها ورجعوا لي بالخبر، وان شاء الله تستفادوا منها. سلام.